شباب ثالثه ثانوي ازيكم؟ ركزوا معايا في حاجه بقى مهمه جدا لازم اقولها لكم بشكل واضح وصريح، خاصه في الفتره اللي هي بتاعت اجازه نص السنه دي. الفيديو بتاعنا ده هكلمكم الاول تنظموا اجازتكم ازاي باسلم طريقه او احسن طريقه تمسك لك ما بين ان انت ارتحت وما بين ان انت اديت اللي عليك لو في حاجه متراكمه. تاني حاجه بقى، ودي شويه حاجات كده هقولها، في ناس كتير جدا من المدرسين هيزعلوا جدا من اللي انا هقوله، ولكن الحقيقه ولازم تتقال عشان ده مستقبلك في الاول وفي الاخر، ودي اهم حاجه لازم ان انت تركز عليها. نبدا الاول بموضوع الاجازه ونخلي الحوار الاخير ده اللي هو عباره عن بالبلدي كده شويه خوازيق انت بتاخدها طول مرحله او طول رحله ثانويه عامه وانت مش واخد بالك. اول حاجه نبدا بالاجازه باختصار، واسلم طريقه واحسن طريقه بالنسبه لك، طبعا مع احترامي لكل المدرسين اللي ما بيدكش اجازات، ده نوع من انواع عدم ادراك لفكره ان انت محتاج انك ترتاح علشان تقدر تأدي بما يكفي في الترم التاني. لان باختصار لو جينا حسبناها كده، الترم التاني بالنسبه لك هو ازمه كبيره جدا لان جواه رمضان. تمام، ودي حوار تاني طبعا ان شاء الله باذن الله في خلال اسبوعين او 3 من دلوقتي هنزل لكم برده فيديو تاني بخصوص تنظيم وقت رمضان ازاي. اولا في الاجازه، انت الاجازه بتاعتك المفترض ان هي بتكون 99% من المدرسين بتدي اللي بتفهم بتدي اسبوعين اجازه. تمام، اسبوعين اجازه يعني حصتين اللي هو بيدوك في الاخر 3 اسابيع كايام. بتنسقها ازاي؟ كل ما هنالك ان انت اول 3 ايام عندك بتبدا ان انت تحاول تستعيد طاقتك وراحتك بشكل كبير جدا، يعني تحاول تاخد نسبه كبيره جدا من الراحه. والاربع ايام اللي بعد كده في اول اسبوع، او هقول 3 ايام كمان عادي مفيش اي مشكله، بتبدا ان انت ببساطه تبدا تشوف اكتر الانشطه اللي انت بتحبها وتبدا ان انت تتعامل فيها. طبعا لو ولي امر سامعني في الكلام ده هيقول لك الراجل ده بيقول اي كلام. لا، هو مش بقول اي كلام، لازم تخلق جوه حضرتك كطالب فكره ان انت تشتاق للمذاكره، ضميرك يوجعك عشان تذاكر. الراحه هي اللي هتديك النشاط وحقنه المنشط دي اللي هتقومك تقدر ان انت تكمل الترم الثاني لغايه اخره. خدوا بالكم ان الترم الثاني بتاعنا هيبدا تقريبا على التنسيق اللي انا بقوله ده شهر 2 3 4 5 و6 بيكون في اخر الامتحانات. يعني انت بتتكلم في لسه قدامك 5 شهور شغل، وشغل بجد ومن نار. يعني مش خساره فيك اسبوع ان انت تريحه، لان احنا هنستخسر فيك اي نوع من انواع الراحه ان شاء الله باذن الله الترم الجاي. تمام، فنقطه الراحه دي مهمه جدا، ومهمه ان انت تعملها صح عشان خاطر ان انت تعرف تبدا شغلك تاني من اول وجديد. طب الاسبوع التاني من الاجازه تعمل فيه ايه؟ بتبدا اول يومين او 3 من خلاله تعمل ايه؟ تبدا باختصار تحاول على قد ما تقدر ان انت تبدا مذاكرتك بشكل تدريجي. يعني اول يوم مستوى معين من المذاكره على هادي، تاني يوم اشد شويه، تالت يوم لغايه ما توصل لرابع يوم يبقى انت استعدت نشاطك وطاقتك وشغلك الطبيعي اللي انت كنت بتعمله ايه قبل الاجازه. سامعك اللي بتقول انا ما كنتش بذاكر قبل الاجازه كما ينبغي، خلاص يبقى دي اعتبر انها بدايه ليك من اول وجديد، بس لازم تدبلر مستوى شغلك، يعني لازم تشتغل الدبل في كل حاجه. يعني لو البني ادم المنظم ده هيذاكر بمعدل 4 ساعات او 6 ساعات في اليوم او 8 ساعات مثلا، حضرتك المفترض ان انت تجيب ازيد منه ب4، يعني تحط فترتين تاني مذاكره. وقلت انا قبل كده بخصوص جداول المذاكره المفروض انها تتنسق ازاي، ممكن انتوا تشوفوا الفيديو بتاعها هتلاقوه موجود على الشانل عندكم. بصوا بقى، نيجي لاهم جزء في الفيديو، ويمكن يعني انا هتكلم معاكم باريحيه فيه قوي. اول حاجه، بلاش تبقى زبون لكل طالب ثانويه عامه ولكل ولي امر. بلاش تبقى زبون. يعني ايه بلاش تبقى زبون؟ باختصار 90% منكم اللي بيدرك وبيفهم هيلاقي ان 90% من مجال الاونلاين ومجال السناتر، مع احترامي ل 90% من المدرسين اللي بتشتغل الشغل ده، هو مجال تجاري بحت ليس له اي علاقه بيك لا من قريب ولا من بعيد. يعني من الاخر، الموضوع كله من الاول في الاخر هو انت بتتقلب في فلوس طول الوقت، لكن هل مدى الاستفاده على قدر الفلوس اللي انت بتدفعها؟ المدرسين اللي بتعمل كده بتبقى عارفه ومتاكده ان انت ما بتستفادش، او نسبه الاستفاده من الطلبه 5%. هيرد عليها مدرس من المدرسين ويقول لي المفترض ان احنا مالنا، المفروض الطالب مسؤول عن نفسه. لا، تربويا احنا مالنا، واحنا مالنا قوي كمان، لان ولي الامر لما بيدفع فلوس او بيستأمن الطالب عليك وبيستأمنك عشان فاهم ان انت هتوجهه وهتتابعه. وما تنساش ان انتوا بتعملوا لنفسيكوا كمدرسين البروباجندا دي في الاول، ان احنا احسن ناس بنتابع الطالب وان احنا احسن ناس بنديله امتحانات، وانت من جواك بتبقى عارف ان الطالب بينقل الامتحانات من زميله وبيسربوها لبعض، وبيحاول ان هو بكل الطرق يقرطس الاسيستنت، والاسيستنت بيبقوا عارفين كده وبيتقرطسوا عادي، لان المنظومه تجاريه وليست تعليميه. حاجه كمان مهمه جدا، وانا بكلم بقى الطلبه، انا ماليش دعوه باللي ممتهنين المهنه دي، لان لو قعدت اتكلم من هنا ل 20 سنه قدام هم عمرهم ما هيبطلوا. تمام، لان هي سبوبه بصراحه، ماشي، يعني هي مرزقه اكل عيش يعني. وانا قصدي ان انا اتكلم بالمصطلحات دي مش مصطلحات مدرسين، لان اللي بتعملوه ده ملوش اي علاقه بالتدريس لا من قريب ولا من بعيد. حاجه كمان مهمه جدا، وانا طبعا بالذكر الاسم، يعني في مدرس محترم انا ما كنتش اعرفه بصراحه خالص، يعني ما سبقش
بس انا شفته كان يتكلم في الموضوع ده بصراحه بجراءه، وانا تحياتي ليه. هو اسمه مستر وليد محسن، ربنا يبارك له بصراحه، الراجل اتكلم في الموضوع ده برضه بشكل واضح. حاجه كمان بقى مهمه وتخص مادتي قوي كفيزيكس، 90% من مدرسين الفيزيكس ما بيدوش اجازات حاليا. ليه؟ ما اعرفش. يقال على السوشيال ميديا بتاعتهم ان يا جماعه احنا هنعمل معسكرات عشان الناس اللي عندها مشاكل في شابتر 3 وما بتعرفش تحل. طب يا دكتور يا حضرتك، انت بتعمل دعايه لنفسك نيجاتيف. هو الطالب مش فاهم واحنا عارفين ان هو مش فاهم، ما انت طبيعي عشان انت بتروح تحضر المعسكر ده. طب ما هو اللي خلاك ما تعرفش تحل في الشابتر 3 بالذات، ما اعرفش ليه يعني، مع ان هو ادفع شابتر فيهم. يعني هو المفروض ان انت 1 و 2 تتاسس كويس، يبقى انت في 3 راكب القطر على طول، ما فيش فيها افصال. فانت ما بتعرفش تحل في شابتر 3 عشان حضرتك ما كنت بتاخد مع مدرس ما خلاكش تعرف تحل، صح؟ تروح تحضر المعسكر بتاع المدرس اللي ما خلاكش تعرف تحل. عادي على فكره، لو بتحضره عادي ما عنديش اي مشكله. طب ما هو طالما كده كده حضرتك هتقلب الطلبه في سبوبه، يعني معسكر بقى واسيستنت اللي يشرحوا له الاسئله ما اعرفش ازاي في فيزيكس، تمام؟ وتبقى انت عارف من جواك ومتاكد ان هو بيدور على 50,000 مدرس يسند معاه جنب منك، وانت مرتضي ده عادي، فده تمام، ده حته الضمير كده يعني ايه في خبر كام. هنتكلم بقى بشكل اكتر وضوحا. طب انا مش عارف اخد اجازه من المدرس بتاعي سواء كان فيزيكس او اي ماده علميه، اتصرف ازاي انا يا مستر؟ كل حاجه بتعمله ان انت بتاخد لنفسك ريست اجباري على قد ما تقدر، لان الناس دي مش هتنفعك في الاخر. هم مش هيدوك اجازه وفي الاخر هيخلصوا برضه في نهايه شهر 4 واول 5 عادي جدا، يعني ما عندهمش اي مشاكل. بس هو كل ما تيجي انت تتكلم يقول لك هو انا عارف انا بعمل ايه كويس قوي، او الاسيستنت طبعا بتوعه يقول لك احنا عارفين احنا بنعمل ايه كويس قوي. طب طالما كله عارف احنا بنعمل ايه كويس قوي، انا بقى عايز اقول لك انت على حاجه مهمه جدا لازم تاخد بالك منها. لازم انت كمان تبقى عارف ان انت هتعمل ايه كويس قوي، لان باختصار دي سنتك يا حبيبي وده مستقبلك. فما تمشيش ورا الرايجه، وما تمشيش ورا مدرس بيطلعك رحله، وما تمشيش ورا مدرس بيفسحك ولا القصص دي كلها، لان باختصار هو بيفسحك من جيب اهلك. دي حقيقه على فكره، مش من جيبه. فخلي بالك، خلي بالك. انا كمدرس شاطر او اي مدرس شاطر في الدنيا، انا بسميش نفسي، مش محتاج ان يعمل الشو ده عشان يرضي الطالب او يبسطه عشان خاطر ان هو يشتغل. المدرس الشاطر انت هتجيله على اسمه وعلى الماده العلميه. ايام يعني ما كان في فعلا مدرسين بتمتهن النهج ده، يعني انا اسف جدا جدا في اللي انا هقوله، مدرسين كتير جدا محترمه وكنت بحترمها وكنت بعتبرها مثال للناس التربويين فعلا في اخر فتره. وبعد ما نجحوا، المشكله ان بعد ما نجحوا في ناس منهم قنواتهم وصلت لملايين، بداوا يشتغلوا شغل اراجوزات. هو حرفيا شغل ارجوزات. انا مش تيك توكر انا عشان افضل اتنطط لطالب واهزر واضحك واقول ايه فيه واخلي الاسيستنت يصوروني عشان ابقى كوميكس واصرف دعايه قد كده عشان خاطر في الاخر البروباجندا وتقول لي اصل ده الرايق. ده الرايق. احنا مدرسين، احنا مدرسين، افهموا الحته دي. مدرس يعني ما ينفعش تشتغل على هوا الطالب. انت القدوه، انت اللي يمشي وراك، مش انت اللي تمشي وراه وتعمل له الحاجه اللي هو بيحبها. اتمنى تكون الرساله وصلت، واتمنى ان احنا ما يبقاش شكلنا يعني اصعب من كده بكتير، الموضوع اسهل من كده بكتير. ولو انت احترمت نفسك واشتغلت بمادتك العلميه وبشطارتك، خلاص انت هتبقى رقم واحد. مفيش داعي بقى ان انت يعني تسمع كلام الاسيستنت بتوعك اللي بيجوا يقول لك لا لازم السوشيال ميديا بتاعتك يبقى عليها هرج ومرج. لا، ما خليها عليها حاجات حلوه. يعني خليها عليها. انت لما تفتح كده بلاش، انت لما تفتح كده في يوم من الايام ما تبصش على نفسك وتقول هو انا اللي بعمله ده كنت بعمله عشان خاطر ايه؟ ايوه، اعلم مصلحه. اتمنى تكون رسالتي وصلت.